بالنسبة للكريمه الاخوات، خديت واحد ال morceau ديال الشكلاط ودرت فيه واحد الكاس سخون ديال الحليب، وغادي نبقاو نخليوه فحال هكا نخلطوهم حتى يذوب الشكلاط مع الحليب، وعاد نزيدو عليه الكريمة. من بعد ما هانتوما الاخوات انا ذوبت هذاك الحليب مع الشكلاط خلاص راه هو داب. غنزيد معاه واحد 2 معالق ديال السنيده، وغنزيد معاه واحد 5 دراهم ديال ال crème chantilly. نخلطوهم مزيان صافي، ونغطيوهم وندخلوهم للفريغو واحد ربع ساعة. المهم بما طابت الكيكه وخرجناها وسقيناها كنجبدوه باش نخدموها. صافي كنغطيوها دابا بالبلاستيكه ولا السلوفان وندخلوها للفريغو. انا جبتو من الفريغو الاخوات صافي. دابا غنبدا نطرب فيه حتى نطلعو. هانتوما الاخوات شفتوا صافي هي طلعت لنا. الاشارة بغيت نقول لكم بان crème chantilly انا كنت ناخذ السائل ولا كناخذ هذا ديك هولالا، كل واحد النوع اللي كياخذ. دابا جربت ديال العبور صراحة اقتصادية وزوينه وكطلع. هانتوما.